ايضا يعني من اجل الرجل هو بين الشباب مثل هذه النقاط الرياضيه التي تحتوي الشباب توجههم التوجيه الصحيح باذن الله. الان نصل الى تطور الشباب. والله رسميا ايضا يقدم لهم الدعم المادي، احيانا يقدم لهم التنسيق. واعطوني وجوهكم الكريمه ايضا نريد يعني اخرج عن شيء. يا اخوتي يعني يصلوا الى مستويات اعلى، وايضا يجدون اعمالا من خلال هذه الدورات التخصصيه التي تؤهلهم كما قلت لكم الى سوق العمل. فهذا المشروع فقط هو ينسق بين الشباب وحاجات. يعمل بها في مكة المكرمة، إصلاح السلوك، إصلاح التعامل بين الناس، إصلاح التعامل مع رجال العمار من خلال هذه القيمة، لأن كما ذكرتم سألتكم كلكم قلتم نعم، هي القيمة التي يتفق عليها الجميع. قيمة تعظيم الولد الحرام. إخوة المنهجية العلمية هي المنهجية التي تقود كل برامج المشروع. من أهم أهداف هذه الخارطة، لو سألتكم الخارطة هذه ماذا تمثل؟ حدود الحرم. حدود الحرم. من الذي وضع حدود الحرم؟ إبراهيم عليه السلام. الله تبارك وتعالى أرسل جبريل عليه السلام إلى إبراهيم عليه السلام، فكان جبريل عليه السلام يري إبراهيم أين يضع أعلام حدود الحرم. هذه الأعلام التي وضعت على أعراف الجبال، على أعراف الجبال وأعراف الثنايا. تعرفون ايش يعني أعراف الجبال؟ طيب الجزء المرتفع من الجبال، طيب وضعت عليه، وعلى نقاط تقسيم المياه. طيب ايش يعني نقاط تقسيم المياه؟ يعني بمعنى إذا جاء مطر شيء يدخل للحرم وشيء إلى الحل. طيب والقاعدة العمرية عند عمر أرسل لكم حجارة، فنعرض لعمل التعلية أمطار سيول تجرفها، فتأخذ أيضا معارف نقدم التدريب هذه لمن يعمل معنا، وكذلك لشركائنا رجال الأمن وضمير. الله تبارك وتعالى ربانا بنموذج، الله عز وجل ربانا بنموذج. طلاب العلم، الله تبارك وتعالى ربانا بنموذج. كان لكم في رسول الله أسوة حسنة، هو الأسوة، هو النموذج الذي يقتدي به كلنا صلوات ربي وسلامه عليه. لذلك يا اخوتي من الاهميه بمكان لا تغفل البيئه التي هو فيه. بمعنى احبتي تذهبون الان تذكرون يا اخوتي العهد الذي اخذه الله تبارك وتعالى عليكم، واذا اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم واشهدهم على انفسهم ولست بربكم قالوا ما تذكرونه، لكن تؤمنون به ولا لا؟ نؤمن به. الله تبارك وتعالى يا اخوتي اخرج من ظهر ادم ذريته فانتشروا كامثال الذر فملأوا الوادي. اي وادي هذا؟ الله يفتح عليك، وادي النعمان في عرفات. وادي النعمان في عرفات كلنا كنا هناك، وابائنا وامهاتنا والانبياء كلنا كنا هناك، واخذ الله العهد علينا. وانا اقول احبتي انتم ان شاء الله وفيتم بالعهد ورجعتم الى مكان العهد. اقول احبتي ان شاء الله تبقوا على هذا العهد حتى تلقوا ربكم عز وجل. احبتي اقول اردنا من هذا المعرض ان نذكر الناس كثير من المدن اندثرت في الراسية وشطبت